بسم الله الفتاح العليم، والصلاة والسلام على رسوله الكريم. أعزائي أحبائي، مرحبا بكم في القناة تاعي، مرحبا بالمشتركين الجدد. حبوباتي، اليوم راح ندير لكم كيكة، حنديرها لكم بالزبيب، يعني على طريقتي. أول حاجة البنات اللي نبداو بها، نشعلوا الفرن تاعنا. عندي هنايا 4 بيضات، عندي هنا زبيب، عندي هنا كأس سكر، عندي هنا كأس حليب، عندي هنا كاس زيت، عندي أيضا خميرة، عندي كاس فرينة، وهنا استعملت 3 مغارف كبار من الكاكاو، وكملت بالفرينة حتى نتحصل على كأس إلا ربع. نعاود لكم البنات، 3 مغارف كبار من الكاكاو وزدت له فرينة حتى نتحصل على كأس إلا ربع. نبداو على بركة الله. نطلع البيض تاعي مع السكر. نضيف الزيت تاعي هو الكاس. ومن بعد نضيف الزيت تاعي هو الكاس. نحط الفرينة تاعي. ونحط ايضا الخميره. نخلط الخميره مع الفرينة، ومن بعد نخلط كل شيء مع بعضها كما راكم تشوفوا هكذا. وهذا هو القوام اللي تحصلت عليه. الصينية تاعنا ندهنوها بالزيت ولا بالزبده كما حبيتو. نحط الخليط تاعي. هنايا نديرلها الزبيب كما راكم تشوفوا البنات. بالنسبة للزبيب تقدري تستغناي عليه، بصح البنات يعطيكم ذوق رائع هكذا. ونحطها في الفرن. عندي هنا كأس إلا ربع من الحليب، ونضيف له 2 مغارف كبار من الكاكاو. ونضيف لهم 3 مغارف كبار من السكر، 1 2 3. نخلطهم ومن بعد نحطهم فوق النار يدفاو برك ونطفي عليه الماء. عندي هنا كأس إلا ربع من الكاكاو، عندي هنا كأس إلا ربع من السكر، عندي هنا كأس إلا ربع من الحليب، وعندي هنا كأس إلا ربع من الزيت. نبداو. نحط السكر تاعنا والحليب. ونضيف لها الكاوكاو. هنا البنات ضفت لها الكاوكاو، ومن بعد نضيف لها الزيت. ونخلط. وهذا هو القوام اللي تحصلت عليه كما تشوفوا. وهنايا راح نشربها. الكيكه تاعي لازم تكون سخونة. الشربات تاعي تكون باردة هكذا. نخلطها جيدا، نحط لها هنايا الصوص هذه تاع الشوكولا اللي درتها. بعد ما درت لها الشوكولا كما راكم تشوفوا هنا راني قسمتها وحطيتها في صحن التقديم. بالنسبة للتزيين حبيبتي اختيارك تديري واش حبيتي.